في التكفل أكثر بمرضى السرطان والتخفيف من معاناتهم، نظمت الجمعية الوطنية للأمراض السرطانية بالتنسيق مع مديرية الصحة وجمعية أضواء ملتقى دولي حول السرطان وآلامه، نشطه نخبة من الأخصائيين والدكاترة من داخل وخارج الوطن. اليومين الدراسين راح يعالجوا كيفية يوضحوا المرض هذا تاعو وكيفية التكفل بهذا المرضى، وكذلك التقنيات الجديدة اللي راهي كل يوم تخرج، وهذا لفائدة أطباء والمرضى. الهدف هو الوقاية من هذا مرض السرطان بولاية جيجل، وخاصة خلاف الحضور تاع الأطباء والبروفيسور اللي جاونا من خارج الوطن وداخل الوطن، هو لإبراز التقنيات الجديدة في معالجة هذا المرض، وكذا باش حنا نزيدو نجيبو حوايج الولاية نتاعنا اللي راهي ناقصة سورتو في العلاج بالأشعة. عرض آليات جديدة للعلاج كتقوية الجهاز المناعي لدى المصاب واستعمال أدوية جديدة والحث على التربية الصحية والتوعية والتحسيس كانت من بين المحاور الرئيسية للمحاضرين خلال تدخلاتهم. اللي نجموا يعاونوا في التكفل هما لي زوتوريتي لوكال، مديرية الصحة تاع الولاية، و هادو لي زاسون دي دومالات. وهنا في جيجل الجمعية تاع التعاون للمرضى عندها دركا 12 ولا 15 سنة، وهي تخدم مليح في إطار هذا التكفل تاع المرضى. ليمينوثيرابي سي تقوي المناعة، تعلم le système immunitaire انه يعرف la cellule cancéreuse et l'élimine. Vivez dans un environnement sain, évitez tout ce qui est pollution et mauvaise nourriture et faites du sport. وعن الإحصائيات المتوفرة والتكفل بالمصابين بوحدة أمراض السرطان بمستشفى محمد الصديق بن يحيى لولاية جيجل، تفيدنا الأخصائية الدكتورة سحالي إلهام. هذه الوحدة لأمراض السرطان تتكفل سنويا منذ افتتاحها في 2014 ب 600 مريض سنويا، 600 مريض جديد. دونك من 2014 إلى حد الآن بداية 2018 تكفلنا بأكثر من 2400 مريض في مرض السرطان. اليونيتي دونكولوجي ما تقدرش تتكفل غير بالعلاج الكيميائي، معالجة الألم في بعض الأحيان ومضاعفات العلاج الكيميائي. هادو هما الاختصاصات تاعها، الوغ كو السرطان يحتاج الى عده اختصاصات، منها طب الاشعه، l'anatomopathologiste, le chirurgien qui est très important. دونك لازم تلو عده اختصاصات. احنا الوحده تتكفل بجانب واحد فقط. on a enregistré un service de radio, un centre de radiothérapie في le plan cancer 2015-2019. ماذا بينا هذا سوا كونكريتيزي يتجسد على الميدان. تضافر الجهود مع تنسيق أفضل بين الفاعلين مع تعزيز الرابط بين مختلف المؤسسات والمجتمع المدني من جمعيات ومنظمات والتكثيف من التوعية والتحسيس كانت من الوصايا التي خرج بها هذا الملتقى. لازم ديما المجهودات تكون من الحكومة، تكون من الطاقم الطبي والشبه الطبي الباراميديكال، وكذلك الجمعيات اللي هما نشاهدوا عنا أحسن مثل اليوم جمعية أضواء في الناحية متاع جيجل قام بمجهودات كبيرة وبإعانة بطبيعة الحال كل الطاقات الموجودة، والطاقات تبارك الله النساء والرجال يسون بريزون الجيري، ونشوفوا اللي تكوين تاع الطاقات هذم تكون في خدمة الشعب. الصحة تاج فوق رؤوس الأصحاء لا يراه إلا المرضى، فمن يمكنه أن يعبر عن معاناة المرضى إلا من عاش المرض. انا نقول لك ونعاود لك، ما يحس بالجمره غير اللي راهو عايشها. حنا اللي رانا نعانيو وحنا اللي رانا نحسو، لي سكانال غاليين، العلاج بعيد على الناس راهي تموت يوميا. نحبوا نساعدوهم ونحبوا الناس يساعدونا، وكما انا كما تشوفوا فيا ديما نضحك وديما منضبطه، راهو قلبي مجروح وراني مدمره نفسيا. علاش؟ انا عندي القوه والشجاعه باش نقاوم، بصح كاين اناس اخرين ما يقدروش يقاوموا. مع هذه الصرخة التي رسمت ابتسامة مصطنعة،
يبقى الحلم والأمال معلقة، والجهود مبذولة لمكافحة السرطان أكبر تحدي يعرفه عالم الصحة. لنختم قولنا بأن الوقاية خير من 1000 علاج.